الغرور والثقة بالنفس قريبين قوي من بعض. بنتلخبط بينهم ساعات. كلنا مش عايزين نربي أطفال مغرورة، بس في نفس الوقت عايزين ولادنا يبقوا واثقين قوي في نفسهم. فيمكن بنتصرف أحيانا معاهم تصرفات علشان نشجعهم ونزود ثقتهم في نفسهم، بس فعليا هي بتبقى بالعكس، بنأذيهم وبنخليهم نوجههم أكتر إن هم يبقوا شايفين نفسهم أحسن من اللي حواليهم. عشان كده النهاردة معانا إيريني جرجس، parenting وكيدز لايف كوتش. قولي لنا الغرور والثقة بالنفس ملخبطين شويه، صح؟ انا عايزه اسالك الاول انت سؤال. قولي. هل حد هيبقى واثق من نفسه جامد قوي ممكن تقلب معاه بغرور؟ جدا. انت اجابه خاطئه. ليه بقى؟ شوف ليه بقى. بصي، الغرور حاجه والثقه بالنفس حاجه تانية خالص. مهما كان الانسان واثق في نفسه جامد قوي مش هتقلب معاه بغرور، لان هو عارف امكانياته، عارف ضعفاته وقابلها وبيشتغل عليها، وبيحترم الناس التانية ومش فاكر نفسه احسن من التانيين. فمهما كترت الثقة من النفس في اي بني ادم او اي طفل استحالة هتقلب معاه بغرور. الغرور دي بتبقى حاجة تانية خالص. بس ما يقلبش معاه ان هو يحس نفسه، يعني يبقى واثق في نفسه لدرجة انه فاكر نفسه احسن من اللي حواليه. لا، هو ده الغرور، فاكر نفسه احسن من اللي حواليه، ده غرور، ده مش ثقة بالنفس. اوكي. لان الشخص المغرور ده من جوه بيبقى عنده نقطة ضعف او ما عندوش ثقه في نفسه خالص، فبيغطي على المنظر ده وبيغطي على ضعفاته دي بالغرور، بان هو يبين للناس ان هو احسن منهم. اوكي. ويبتدي يحط الناس اقل منه ويقول لهم ان هو احسن منه. تمام. فعشان كده بقول لك الانسان اللي واثق من نفسه دوت ما بيبقاش عنده خلل في حاجه، ما بيبقاش متضايق ان هو عنده ضعفات، لان عارف ان كل الناس عندها نقط ضعف وبيشتغل عليها وبينميها وقابلها. أوكي. فعمره ما هيحس ان هو احسن من حد تاني او هو مغرور عن حد تاني. فالانسان المغرور من جوه ديفينتلي مش راضي عن نفسه ومش قابل نفسه، عنده كده شويه سيلف داوت، ده اللي بيخليه يغطي على القلق دوت ان هو يحط الناس اقل منه. هل الغرور وراثه؟ يعني هل ممكن يبقى حاجه في الجينات بتاعه الطفل لما بيتولد؟ لا، الغرور ده 100% طريقه تربيه. الاهل اللي بيمدحوا ولادهم بزياده قوي وبيحسسوهم ان هم احسن حاجه في الدنيا، ده ممكن يقلب معايا الطفل مغرور. الاهل اللي بيتغاضوا او بيخلقوا اعذار لاي غلطه ابنهم بيعملها علشان ما يحطوهوش في موقف يعني يتحمل نتيجه غلطه او حاجه، ده ممكن يطلع طفل مغرور لانه مش قابل ان هو يغلط او مش متحمل نتيجه غلطه. الاهل اللي مش متفاعلين ومش متواجدين في حياه ولادهم كتير وهاملينهم شويه، ده بيطلع طفل مغرور، لان هم ما قدروش يظبطوا الفرق ما بين الغرور والثقه بالنفس من سن صغير، ما خدوش بالهم، فقلب معاهم بغرور في سن كبير. ففي كذا حاجه الاهل بيعملوها بتطلع طفل مغرور. لكن بس هي مش وراثه. لا، في طبايع بتبقى وراثه، بس الغرور مش واحد منهم. طيب، انا لو عندي طفل it happened to be ان هو طالع شايف نفسه على اللي حواليه شويه، اعمل ايه؟ اتصرف ازاي؟ هبتدي من الاول برضو، هحاول اتجنب كده ومش همدح زياده. يعني قولي لي لو انت برضو وقعتي في المطب ده قبل كده، ما ابني مثلا او بنتي بيرسموا حاجه، واو ده انت فنان، يلعبوا على الموسيقى، واو ده انت يور ان ارتست، فبقعد احقن فيهم صفات كده تحسسهم ان هم واو حاجه صح. ولا هنا ولا هناك. فمحتاجه من هم صغيرين اشجع المجهود بغض النظر عن النتيجه شكلها ايه. هو مش فنان، انا عارفه ان هو مش فنان، بس انا عايزه اديله ثقه يعني في نفسه. نوع من انواع التشجيع. ما انا هقول له ده انت ملون الوان حلوه قوي، بتستخدم الوان مختلفه كتير، ملون مثلا لو بدا يلون جوه الخط ملون جميل، فهشجع اللي هو عمله بجد من غير ما ليبل بصفات بالزبط. هي مش هو مش فنان، وهو مش احتمال يبقى فنان بعدين، بس مش هطلعه ان هو فنان وان هو لعيب كوره وان هو احسن واحد واذكى واحد وان ده ذكي فيري سمارت. فبطلع ولاد واخدين فكره غلط عن نفسهم، فما بيروحوا يقابلوا المجتمع اللي بره ويلاقوا ايه ده انا مش فنان، ده انا مش سمارت، بيصطدموا جدا. يا اما بيحبطوا وثقتهم في نفسهم بتقل خالص او صوره نفسهم بتتهز خالص، يا اما بقى بتقلب لا ده انا لازم عشان انا متقال لي ان انا سمارت وان انا لعيب كوره محترف، فلازم اعمل كل حاجه عشان الصوره دي تطلع. هحط بقى الناس تحتيه وهتريق او هعمل عشان انا بان سمارت او ابان احسن لاعب في الفريق. لو عندي طفل مغرور هبتدي تاني اشجع الافورت وما اشجعش النتيجه بس.
يعني مثلا ايه، ساعات اهالي تلاقيها برضو بتتريق مع اولادها على حد تاني، يعني فريق مثلا الكوره كسب فيقعدوا يتريقوا بص الفريق التاني كان بيعمل ايه، أوكي. بص اللعيبه بتقع ازاي، فبقى يعني ايه بشجعه برضو وبحسسه ان هو عمل حاجه فظيعه، بس في نفس الوقت بحقن فيه ان انا بتريق على الطرف الاخر او اللي بيتغلب اقل مني او اضعف مني او كده. بالظبط، بالعكس انا لو فريقي كسب هروح اخده واسلم على الفريق التاني واشجعهم واقول لهم المره الجايه يعني نحاول اكتر، واللعب مكسب وخساره، فهبني فيه حته ان كلنا سواسيه، يعني مفيش حد احسن من التاني. واذا كان انت عندك موهبه مش معناها ان انت يعني تتمنظر بيها على اللي حواليك بالظبط يعني. ناخد بالنا قوي من الفرق ده. طب ساعات بيبقى انا عندي ولدين في البيت وهما الاثنين نفس التربيه ونفس البيئه ونفس الاهل ونفس كل حاجه، وفي طفل بيستجيب جدا جدا وبيطلع طفل واثق في نفسه وعنده كده قرار وعنده راي، وبيبقى في الطفل التاني واخد نفس الاهتمام ونفس التربيه بس بنلاقيه طالع يمكن ما عندوش نفس الثقه او مهزوز شويه. ليه؟ لا هقول لك مثلا ساعات قوي مثلا الطفل التاني او الطفل الاولاني بنقارنه بالتاني او بالاول، فالحته المقارنه دي انا مش ببقى واخده بالي منها، بس بتحقن فيهم حته ان ايه انا لازم اعمل كده عشان ابقى احسن من اخويا، لازم اكل بسرعه عشان هسبق اختي لما تاكل. فدايما المقارنه دي برضو من ضمن الحاجات اللي بتطلع طفل مغرور، ان هو لازم بيقارن نفسه باللي حواليه ولازم يبقى احسن من اللي حواليه. لو جاب نمره قليله في الامتحان مثلا، طب والباقي جاب كام؟ طب ومحمد جاب كام في الامتحان؟ انا مالي ومال الباقي جاب كام؟ انا ليا ابني عمل اللي عليه وذاكر ولا لا؟ فدايما المقارنه دي بتفرق قوي مع الولاد. يمكن الطفل اللي طالع مهزوز ده اتقارن كتير باخوه او باخته، ممكن هو لسه مش فاهم نفسه قوي ومش عارف امكانياته ايه، والاهل برضو ساعات كتير ما بيعرفوش. يعني اسال مثلا حد من الاهالي طب هم متميزين في ايه، يقولك ما اعرفش. فلما الاهل ما يعرفوش اكيد الطفل برضو مش عارف هو كويس في ايه، وشايف ان كل حاجه بيعملها مش احسن حاجه، فبيبتدي ثقته في نفسه تقل. فمحتاجه افتح مجالات كتير عشان انا اعرف ولادي موهوبين في ايه او جفتت في ايه، واشجعهم واخليهم كده بالظبط، من غير ما اخوك بيعمل كده او اختك بتعمل كده. المقارنه دي قاتله يعني. ده في مقارنه بين الجيران والبنت عمه بنت بابايا والناس اللي في الفصل. يعني انا بالنسبه لي يعني لو طب انت مالك ومال اللي في الفصل جابوا كام؟ ساعات الاهل بيبقوا عايزين ريفرنس، يعني مثلا الامتحان جبنا فيه نمره وحشه جدا مع ان الفصل كله جايب نمره حلوه، اذا الامتحان كان سهل، اذا انت قصرت في حاجه، انت اكيد ما ذاكرتش، ما هو طالما كله جايب كويس. فساعات الواحد بيضطر ان هو غصب عنه يقارن عشان يوصل معلومه معينه او مسج معينه. لو يعني قلت ان جنرال ماشي، بس بقارن بشخص معين دي بتقتل يعني. وهم بقول لك دايما بيحطوا نفسهم في المقارنه، فانا لازم ابقى احسن، لازم احط التاني اقل مني، لازم التاني يجيب اقل، لازم العب احسن من الباقيين عشان انا اللي هبقى هاخد مان اوف ذا ماتش مثلا، وهاخد انا اللي لعبت احسن واحد. أوكي. فالواحد بيلعب وبيذاكر وبيعمل اللي عليه يعني لاحسن حاجه عنده to the best of his abilities. النتيجه بقى دي مختلفه من طفل للتاني. ايه اكتر الكلمات يعني اكتر الجمل شيوعا الام بتقولها بالغلط في البيت من غير ما تقصد، بس الجمل دي بتأثر على الطفل، يعني بتهز ثقته بنفسه؟ ان انا تاني هقيم اللي هو بيعمله. يعني انت جبت نمرة وحشة، او انت مش عارف تلعب الحتة دي في البيانو رغم ان انت خدت دروس كتيرة، فبقيمه او بقول له انت مش مجهودك، فما يعني بزرع النتيجه اللي جت دي فيه هو كشخص. انا لازم افصل، ما بقيمش. انا محتاجه اتكلم عن المجهود والكميه الوقت اللي هو بيحطها علشان نوصل للنتيجه دي. فدايما هتكلم انت حطيت وقت قد ايه، اتدربت قد ايه، ذاكرت قد ايه، وعلشان انت قصرت في وقت المذاكره دي النتيجه ما كانتش احسن حاجه، بس انت فاشل او انت خايب او انت ما بتعرفش تذاكر او انت ما بتركزش، انت بتنسى، كل ده بيهز ثقته جامد. وكل دي حاجات بنقولها من غير ما نقصد. بالظبط كده. عارفه ايه تاني بنقع فيه برضو وبيخلي الطفل يبقى دايما مغرور؟ ان انا دايما الوم الناس التانية. يعني مثلا لو تاني هرجع لماتش مثلا وخسروا الحكم كان ظالم،
مش يعني مش عشان انتوا مثلا الفريق لعبتوش، التاني لعب لعبوا كويس، أحسن. لا هو الحكم وانا هروح اشتكي الحكم. الامتحان مثلا ما كانش حلو، اصل المدرسه ما شرحتش البتاع ده وانا هروح اشتكيها فدايما بحط اللوم على حد تاني، فهو بيطلع مش حاسس ان هو عمل حاجه غلط، مش عايز يتحمل اي مش اخطاء. عايز بالظبط. فده بتزرع فيه برضو غرور غير طبيعي، لا مش انا، تيجي تكلميني لا مش انا ده هو. فدايما يلوم التانيين عشان يطلع هو الشخص اللي باين يعني، او اللي ما غلطش يعني. حاجه تانية برضو لما بنقعد في قعده الاطفال خصوصا الكيوت بقى، تحسيهم خدوا القعده كلها، صح. والاهالي صح. بص اعمل كذا، نط، طب بص وري طنط وري تيتا بتعمل ايه، ونقعد القعده كلها على الطفل شغالين اغنيه ارقص كده بالظبط. فاللي هو يعني دايما حاسس الاتنشن كله عليه. فلما بيروح بره بيعمل اي حاجه عشان الاتنشن يبقى عليه. تلاقيه مثلا في جروب حتى ناس كبار صوتهم عالي وعمال يحكي في حكاوي عشان كل الناس لازم بصاله ومتابعه الحكاوي بتاعته بالظبط، لان هو مغرور او شايف نفسه انا اهم واحد في القعده دي، مش معقول هقعد اسمع ناس ثانيه بتتكلم، انا اللي لازم انا اللي ابقى الهيرو يعني بتاع اللي باين. فدي كلها حاجات بسيطه بنعملها في الاطفال او بنتصرف معاهم وهم صغيرين بتقلب معاهم بغرور يعني بغرور بعد كده. طيب يبقى احنا لازم، يعني انا شايفه رايي المتواضع انه الموضوع ده لازم يبتدي من الاهل. اكيد موضوع الثقه او الغرور ده بيبتدي من الاهل. يعني انا لازم اخلي بالي دايما وانا بتعامل مع الولاد ان انا ما اقولش الكلام اللي ينفخهم قوي فيحسوا قوي بنفسهم فيبقوا يحطوا نفسهم في حته يمكن هم مش فيها، وفي نفس الوقت ما استعملش الكلمات اللي غصب عننا بنستعملها زي انت فاشل، انت ما بتعرفش، انت لما بتعمل حاجه ما بتعملهاش كويس، لما بتلم وراك مش كويس. يعني الكلام ده كله نحاول كمان ما نستعملوش، نحط له بدايل نشيكه علشان ما نهزش الطفل ثقته بنفسه. بالظبط كده. طيب الموضوع ده موضوع مهم وشائك جدا، كلنا نفسنا نربي ولاد واثقين في نفسهم وفي نفس الوقت مش مغرورين. بنستعمل يمكن تيرمز غلط بتوجههم اتجاهات احنا مش عايزينها. احكوا لنا في الكومنتس على تجاربكم لو عندكم حاجات مشابهه ريليتد للتوبيك ده، وممكن تبعتوا لنا كمان على الدايركت مسجز لو عندكم اي اسئله او عندكم اي اطفال حابين تزودوا ثقتهم بنفسهم او طفل شايف نفسه شويه مغرور فمحتاجين نشتغل عليه علشان نحول الغرور ده لثقه بالنفس حقيقيه.